السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلبة والطالبات الصف الثالث الثانوي. إن شاء الله بنكمل مع بعض في مراجعة Prisoner of Zenda. بنشوف عجالة سريعة أهم النقاط في Chapter 3. بنبدأ بنقول Alone in the Old Town. Alone in the Old Town يعني لوحده في المدينة القديمة. طبعا عارفين إن احنا نقصد راسندل. لما بدأ الفصل خلاص هو في البروسيشن اوف كورونيشن، في موكب التتويج. لما المارشال هيطلب منه يدخل الجزء القديم فهيمشي لوحده في المدينة، وهنشوف مع بعض التفاصيل بتكون ايه. The Marshal's plan to test Rasindel the new king. بدأت الكلام ان دي خطة المارشال، وهو حاسس ان المارشال بيختبره. So he orders his soldiers. المارشال قال للجنود to enter the old part. enter the old part هيدخلوا في الجزء القديم. في العاصمة مقسومة طبعا نصين، واحنا عارفين في جزء مودرن وجزء old. المكان الاولد ده كله بيحب مين؟ where people were loyal to مين؟ people were loyal to the dog. اوكي were loyal to the dog. اوكي هو كان بيحبوا الدوج جدا، فمش مفروض انه المفترض ان هو ايه هيدخلوا لوحده. اوكي راسندل asks why. راسندل بيقول له ليه ادخل من هنا. he says it is better this way. مين اللي بيقول الكلام ده؟ it is better. the marshal قائد الجيش بيقول له هنا افضل. راسندل decided to enter the old town alone. فقرر وقتها وبسرعة انه يمشي لوحده. to show poor people that he trusts them. ودي كانت خطة جيدة جدا من راسندل علشان يثبت للناس الفقراء ان هو قريب منهم وبيحبهم، وفي نفس الوقت هيثبت للمارشال انه مش خايف. ساب was worried and shaked his head. كان قلقان جدا ساب، خايف جدا من الخطة اللي هيعملها دي. and shaked his head هز دماغه، يا ريت ما يعملش كده. سبت so anxious نفس المعنى. anxious معناها worried. اوكي يبقى anxious يعني قلق جدا about that decision. قلقان بخصوص القرار ده because his position، لأن الموقف بتاع سبت هيبقى وحش جدا. would be difficult if Rassendel was killed there. لو حصلت حاجة للملك البديل هناك، لو الدوق ورجالته عملوا أي حركة شريرة، سبت أكيد هيكون في difficult situation critical situation. سبت will be in a tight يعني هيكون في ورطة. okay his position would be difficult. موقفه هيكون صعب جدا. The coronation started in a beautiful building. وخرج بسلام راسندل من الجزء القديم ووصل لمقر التتويج اللي هو في قصر جميل جدا. اوكي راسندل didn't remember too much about the coronation. راسندل didn't remember too much about the coronation. مش فاكر حاجات كتيرة خالص عن حفلة التتويج. there were too many people. غير ان كان في ناس كتير وهو بيسلم عليه. راسندل saw Flavia. okay saw Flavia for the first time. دي أول مرة هتظهر في القصة معانا راسندل وفلافيا. Princess was beautiful. الأميرة كانت جميلة جدا. was young صغيرة لسه في السن. with red hair بشعر أحمر. Rasindel for an hour greeting important people. بعد ما اتعزفت الموسيقى والسلام الجمهوري للجمهورية وأعلنوا أن رادولف ذا فيفث هو ملك البلاد، ظل راسندل يستقبل الناس ويبارك للناس ويسلم عليهم على انه الملك الايه الجديد الرادولف ذا فيفث.
مايكل اللي هو الدوج كان واحد من الناس طبعا الموجودين في القصر greeted him coldly. كان بيحيي راسندلي ببرود جدا، عايز يقول له ان انت مش الملك وانا عارف. without looking in his eyes، ما بصش في عينيه خالص وما بيسلم عليه. his hands، ايديه shake with anger، ايديه كانت بتهتز كده بالايه، بالغضب. بنقول احنا كده حتى بيسلم عليه سلام ايه، بارد، عينيه صفرة كده، يعني فاهمين ان انت مش الملك. راسندل feels worried. راسندل feels worried، يشعر بالقلق في لحظة من لحظات التكريم بعد ما خد الثقة وحس إن هو الملك تماما. when he saw Lord Topham as he thought that the Lord will know him but Lord's sight was very poor. شاف سفير البلاد بتاعته فين؟ في روترينيا، فأكيد المفروض إنه هيعرفه، فخاف جدا في اللحظة دي، ولكن ربنا سترها معاه طبعا. ان ايه lord's sight was very poor، كان نظره ضعيف جدا، ما ادركش ان ده مش الملك. راسندل went on a tour around the city، وبدأ راسندل في جولة جديدة مع الأميرة علشان يحيي الناس في الشارع. the princess بتتكلم طبعا معاه said the king looks tired، قالت له انت اكيد النهارده تعبان خالص. serious جد جدا. and thinner and ايه thinner، وشك بقى نحيف جدا، خاسس خالص. طبعا انتوا عارفين الاميرات والاميره بقى ايه، قوه الملاحظات يعني بتاع البنات. قالت له you are thinner، انت خاسس شويه، اكيد هي عايزه تقول له انت مش انت. Flavia says that the king has already changed، قالت له كمان اتغيرت، في حاجات اتغيرت. and that she is surprised، وان هنا مندهشه جدا that he has entered the old part alone. قالت له كمان ما كنتش مصدقة انك انت دخلت الجزء القديم جدا من المدينة لوحدك. اوكي. She said people must have appreciated that. يعني ايه appreciate؟ appreciate يعني يقدر ذلك، لازم الناس تقدر اللي انت عملته ده، ودخلت بنفسك الايه الاولد بارت. خلص جولة راسندل مع البرنسز فلافيا ورجعوا خلاص القصر علشان الملك المفروض هيرتاح بقى. at the king's room. at the king's room، ودخلنا غرفة الملك. اوكي. سبت's plan has been a success، ونجحت خطة سبت في ان راسندل اوكي replace the real king، ونعمل حفل الكورونيشن، وان نضيع الفرصة النهاردة على الدوق انه ياخد التاج. Fritz says that he wants to be a king for one day. فريدز كمان بيضحك معاه فبيقول له يا ريت انا كمان ابقى ملك لمدة يوم. حلو الدور اللي لعبته كويس ومشينا كويس ونجحنا، مفيش اي مشكلة. سابت says the dog has had news. دايما سبت على طول افكاره على طول في الايه في الناحيه التانيه في المعسكر التاني. سبت says the dog has had news، الدوق اكيد جات له اخبار from Zenda. okay. and that he is planning for something، واكيد بيخطط لحاجه جديده. اوكي. لازم بسرعه نتحرك علشان الدوق اكيد هيفكر في شيء. دلوقتي سبت will take Rosendal and go back to the hunting lodge. هيرجعوا بسرعة جدا للهانتنج لودج عشان يكمل الخطة، وهي ايه؟ ان احنا هنجيب الملك الاصلي نرجعه القصر ويختفي راسندل من البلاد. excuse me. They need a permit from the king to go out. علشان يخرجوا محتاجين تصريح من الملك. راسندل said he didn't write as the king، مش هيعرف يكتب زي الملك.
So سبت copied the king's signature على طول. سبت عامل ايه ها؟ copied جاهز على طول، زور انبط الايه الملك ومضى زيه على طول، شغال مع الملك وعارف بيعمل ايه. They left through a secret passage. خرجوا من ممر سري جدا جوه القصر. شايل صورة في ممر على طول جاهز في قلب القصر، كان سبت عارفه من أيام الملك القديم. And Fritz stayed to guard the room. سابوا فريدز يحرس غرفة الملك كأن الملك نايم جوه، و prevent anyone يمنع أي حد من دخول الغرفة لحد ما هم يوصلوا. Sabt gave the daughter a coin and took the key. لما مشيوا كل الطريق فاضي طبعا، لحد ما وصل للبوابة الرئيسية اللي هيخرج منها شي. ليه مين؟ ليه the daughter of the guard، بنت الحارس. قالت له ان بابا بيحضر الايه الكورونيشن. على طول سبت اداها الامضاء اللي موجودة معاه كأن الملك ماضي، واداها كوين. كوين يعني عملة معدنية أو عملة ذهبية، a golden coin. and took the key وخد المفتاح على طول وفتح الباب. اوكي. it was clear night، ليلة صافية جدا، ليلة واضحة جدا. and roads were empty، الطرق كلها فاضية لأن الناس كلها بتحتفل. they heard a sound after traveling 40 kilometers. بعد ما مشيوا مسافة 40 كيلو متر حسوا إن في صوت ماشي وراهم معاهم. وطبعا انتوا عارفين ازاي سبت نزل وحط ودانه على الارض to know how many horses بخبراته الحربيه يعني. they stopped at a fork، وقفوا في منتصف الطرق. اوكي. the right leads to the hunting lodge. تخيل احنا ماشيين في الطريق اهو، الطريق هيبقى ايه؟ هيبقى نصين. the right road الطريق اليمين leads to the hunting lodge هيودي لبيت الصيد. the left leads to the castle هيودي للقلعه. اختفوا في الأشجار to see who are following them. سبت قال له اركن كده على جنب ونستخبى ونشوف مين اللي ماشي ورانا. They were followed by Max Hoff. Max Hoff ده راجل من رجالة الدوق and مايكل. اتفاجئوا ان اللي ماشي وراهم الدوق وايه وماكس هوف. اوكي. They will go to a castle as all is well. ماكس هوف ومايكل عمالين يشوفوا هنروح فين، نروح القلعة ولا نروح هانتنج لودج. على طول هوف said as all is well، كله تمام هناك، احنا مش هنروح الايه الهانتنج لودج. دايما بيجي سؤال يعني ايه as all is well، كان يقصد بيها ايه؟ As all is well يقصد ان الملك اكيد اتخطف وتم السيطرة عليه، فقال له احنا مش هنروح هناك، احنا خلاص الملك بتاعنا معانا، فيا ريت احنا نروح فين؟ to the castle، للقلعة على طول. سبت pointed his gun، سبت وجه البندقية اللي معاه at the dog، كان يقدر يضرب الدوق والدوق مش شايفه. but didn't shot، لكن ما ضربش ليه؟ because he thought it didn't help the king at the moment. دايما بيجي فيها سؤال. خلاص ليه سبت ما ضربش بالبندقية لما كان قادر يضرب الدوق؟ اوكي. because he thought it didn't help the king at the moment، مش في صالح الملك انه يعمل كده. Joseph was killed and the king was kidnapped. وفعلا وصل سبت ورسندل للهانتنج لودج، لقيوا ان جوزيف اتقتل وجسمه بس اللي كان موجود، وإن الملك مش موجود وتم السيطرة عليه من قبل الضوء. and taken to the prison أو to the forest. taken to the forest، خدوه خلاص عندهم في الناحية التانية. راسندل will go on the rule of the king. وبكده سبت بيجدد الخطة، قال له انت هتكمل دور الملك لحد ما نشوف الايه الحل هيكون ايه. اوكي. نشوف كده مع بعض نموذج من الأسئلة.
بنقول what did Rose blame Rudolph recently for. Okay, what did Rose blame Rudolph recently for. هي دايما كانت بتلوم رادولف على ايه؟ for being active ولا for not doing anything useful ولا for working in an embassy ولا for being a strong swordsman يعني اوكي ايه swordsman يعني رجل السيف. روز دايما بتلومه على for not doing anything useful، انه ما بيعملش اي شيء مفيد. اوكي نمبر بي. نمبر 2 why was the king in Zenda. ليه الملك موجود في زندا؟ he was invited by Flavia, he was invited by Michael, he was invited by Johan, he was invited by Sabt. ايه سبب وجود الملك؟ he was invited by Michael by the dog. الدوج دعيه على حفلة في الصيد عشان يعني يرفع عنه، علشان ايه احنا بنجهز له حفلة التتويج. وده طبعا عشان كده احنا قلنا في الفصل اللي فات ان the king only blamed to what happened. يلام الملك على ما حدث. ليه؟ لانه مش بيفكر خالص ان ممكن يكون الدوج شرير معاه. Number 3 according to the innkeeper. according to يعني وفقا لي. okay the innkeeper اللي هي صاحبة الايه الحان او صاحبة الايه المكان اللي نزل فيه راسندل عشان هيرتاح فيه. why can't the king and Michael become friends. مش ممكن الدوق والملك يكونوا اصدقاء كويسين. ليه؟ Michael is his half brother ولا Michael is his cousin. Michael wants to become king. Michael is the dog of the capital. ليه دايما مش هيكونوا أصدقاء؟ لأن الدوق بيسعى إنه يكون هو الملك. في conflict على إيه؟ conflict on the throne. conflict on the throne صراع على السلطة ما بينهم، إن الدوق عايز يكون الملك، فأكيد هم مش أصدقاء. بنشوف number 4. okay is a servant who works in the castle of Zenda. servant يعني خادم. who works in the castle بيشتغل في قلعة زندا. راسندل، روز، برودل، جوهان. جوهان or يوهان الاثنين صح. okay يبقى جوهان is a servant الخادم. why did Radolf Rasendel decided to stop at Zenda. ليه وهو ماشي خد القرار انه يتوقف في زندا؟ he wanted to see the castle ولا the coronation was there ولا he wanted to meet his friends there. all the hotels were occupied. ايوه مين هيختار؟ اوكي all the hotels were occupied. كل الفنادق في العاصمة كانت مشغولة جدا ومزدحمة جدا. were occupied. okay all the hotels were occupied. جميع الأماكن مزدحمة. number 6 unlike the hotel owner. hotel owner هي inner keeper. ده صح وده صح. اوكي ده بتيجي في الأسئلة كده وتيجي كده. unlike يعني على عكس the hotel owner her older daughter. بنتها كانت على عكسها. her older daughter بنتها likes Anthony Boban ولا likes the king ولا likes the dog ولا likes Max Hove. البنت وامها كانوا لهم رأيين مختلفين. the mother was with the king كانت مع الملك. okay the mother was with the dog لكن البنت كانت مع مين؟ مع الملك. likes the king بتحب الايه الملك ومش عايزه الدوق يكون هو ملك البلاد. كانت بتحبه because he has red hair. why would the poor people of Sturzo support dog Michael.
اوكي. ليه الناس في الجزء القديم في المدينة حابين الدوق ومش بيحبوا الملك؟ They wanted things to change. عايزين الأشياء تتغير. They didn't want things to be different. They liked the king. They wanted things to stay at the same. الناس الفقراء كانوا متعلقين بالذوق. They wanted things to change. كان بيوعدهم بتغيير في حياتهم وإن حياتهم will be better. أوكي أكيد طبعا بعد ما ينجح محدش بيبص في ليهم، ولكن كان كل أمل الفقراء إن change their life. أوكي change their life and live a better life. Number 8, the rich people of Stirling supported the king because they knew that الناس الأغنياء بيأيدوا الملك الجديد. ليه؟ He would change everything. He would be against them. Nothing would change. He would care about poor people. الأغنياء دايما مكبرين دماغهم من المسألة دي، مش مهتمين بالموضوع. ليه؟ لأن هم واثقين nothing would change، مفيش حاجة هتتغير، يفضل الملك الجديد زي الملك القديم وهم عايشين وكويسين. اوكي nothing would change. sorry. The guard at the station in Zenda، الحراس في محطة قطار زندا، was surprised because the king، كانوا مندهشين جدا لأن الملك was early، was late، looked like the real king، looked after، looked fatter، أو يبدو سمين أكتر من اللازم، ولا شبه الملك، ولا إيه بالظبط؟ لا كانوا مندهشين لأن هم وصلوا earlier than hour، وصل بدري ساعة without guards، مفيش حراسة معاه. عشان كده ساعتها قالوا إيه؟ إن الملك غير الخطة بتاعته. أوكي. Why was Fred against the idea recently should become popular with the poor؟ فريدز بيقول له ما تحاولش تكون قريب من الفقراء، ولا المفروض كنت دخلت الجزء القديم ده في المدينة. مش عايزين نقرب للفقراء خالص. ليه؟ دوك مايكل wouldn't like it، ولا the Marshal wouldn't like it، فلافيا would like، the people wouldn't support. لا على طول نبعد عنهم علشان الدوك مش هيحبك تكون قريب منهم أو محبوب. دوك مايكل okay wouldn't like it. Number 11، Rassendel rode on his own through the poor part to show، مشي لوحده راسندل في الجزء القديم في المدينة، لسه كنا واخدينها من شوية. The poor their king was brave، علشان يوري الفقراء ان الملك بتاعهم شجاع، ولا to show يعرض the poor their king trusted them، ولا the rich their king trusted them، ولا the poor their king suspected them. يعني ايه suspect؟ suspect يعني بيشك فيهم. هو مشي لوحده علشان يعمل ايه؟ يلا ايوه بسرعة، برافو عليك. The poor their king was brave. لا the poor their king trusted them ان هو بيثق في الفقراء وهيكون قريب منهم. What do you think the message؟ The message الرسالة دي معناها ايه؟ All is well means بتعني ايه؟ لما قال لهم ان كله تمام، قال له احنا مش هنروح هناك علشان كل شيء تمام. يعني the king was still alive، the king was kidnapped، the king was released يعني اطلاق سراحه، the king was killed. اللي قالها مين ديت؟ قالها ماكس هوف طبعا. اوكي قال له all is well. all is well هنا لو بيجي يقول لك معناها ايه او يقصد بيها ايه؟ يقصد ان the king was kidnapped. What did Sabt ask Rassendel to do after they discovered the king was kidnapped؟ طيب بعد الملك ما اتخطف سبت عايز ايه من راسندل؟ to return to his country، to attack Doc Michael، to help free the king،
to continue the game. عايز منه ايه؟ ايوه to continue the game to go on as a king، عايزه يكمل كملك. اوكي to play the role، يلعب الدور ويكمل لحد ما ننقذ الملك، مش هينفع يتراجع اطلاقا دلوقتي. Why did Michael's men came to the hunting lodge with spades؟ spades يعني جاروف، يعني معاهم عدة الحفر والدفن وكده. جايين ليه بالهانتنج لودج؟ جايبين معاهم الحاجات دي، هم عارفين ان هم يعملوا ايه. اوكي تو فار ولا تو كات تريز ولا تو بيوري جوزيف؟ بيوري جوزيف يعني علشان يدفنوا الجثة اللي هم قتلوها. to demolish، demolish يعني يهدم. to demolish the lodge عشان يهدموا خالص اللودج. لا هنختار طبعا to بيوري جوزيف. راسندل covered up his mistakes، دايما راسندل كان بيعمل بعض الأخطاء كده في الحفلة وفي القصر by saying that. بيقول إيه؟ he forgot the rules and the people، he wanted his brother beside him، he remembered the rules and the people، the rules were difficult، القواعد صعبة. دايما كان بيقول إن هو he forgot بينسى بعض القواعد وبينسى بعض الاشخاص. كان بيبرر اخطائه by forgetting the rules. Who did Rassendel trust to guard the princess؟ راسندل دلوقتي بيخطط خطة جديدة. لما هيكمل الدور عايز حد ياخد باله من الأميرة فلافيا لما هيكون هو خارج العاصمة. سبت، مايكل، ديتشارد، ذا مارشال. ايوه على طول ذا مارشال، هو وثق في المارشال. مايكل sent a letter to princess، الدوق بعت رسالة للأميرة فيلافيا يطلب منها إيه؟ to warn her about Rassendel، to ask her for marriage، to tell her he was ill، to invite her to go to Zenda. واضحة طبعا جدا. to invite her to go to Zenda. Why did Rassendel want to go to Zenda؟ طب راسندل عايز يروح بسرعة زندا ويسيب العاصمة ليه؟ Life in Stirling was boring، ولا he dreamed about living there، ولا he had a lot of free time، ولا to rescue the real king. Okay, to rescue the real king. Rescue the real king، ينقذ الملك الأصلي. Anthony de Maupin wants to help Rassendel because she wants to help Rassendel، هي عايزة تساعده ليه؟ She doesn't like Michael، she wants to rescue the king، she doesn't like to see people being killed، she wants to marry Rassendel. أيوه برافو عليك. doesn't like to see people being killed، مش بتحب تشوف حد بيتقتل قدام. okay 20 how could the king be rescued؟ الملك هينقذ ازاي؟ by magic ولا by a fight؟ magic يعني بالسحر، by a fight بخناقة كبيرة بالشجار، by a miracle اللي هي الايه المعجزة، or betrayal يعني خيانة، إما معجزة أو خيانة. by chance بالصدفة. هنختار إزاي؟ احتمال نقدر ننقذ الملك من الورطة اللي هو فيها دي، يا إما محتاجين miracle معجزة أو محتاجين خيانة من أحد رجالة الدوق. miracle or betrayal. number C. Robert was ready to help Rassendel because روبرت was ready to help راسندل. روبرت جاهز، روبرت هينزو جاهز يساعد الدوق. ليه؟ he wanted to rescue the king، ولا he wanted to help أنتوني دي موبان، ولا he wanted to get a reward، ولا he was an honorable man. honorable man يعني رجل شريف، رجل عنده مبدأ. طبعا روبرت هينزو في عمره ما كان عنده مبدأ. اوكي يبقى كان عايز ايه؟ he wanted to get a reward، قال له اديني المكافأة بتاعتي ونستمر انا وانت معروف ان انت مش الملك، وانا هتخلص لك من الدوق والملك الاصلي وسبت وفرز ونعيش انا وانت بس. اوكي دي الريورد بتاعته.
Russell didn't take the train to Stirling as he. المفروض انه كان هياخد القطار ويروح العاصمة، ما خدش القطار ده ليه؟ he wanted to have dinner، كان عايز يتعشى مع الملك، ولا he fell asleep، ولا he went to in، ولا to avoid meeting مدام أنتوني دي موبان؟ لا، الحقيقة إن هو he fell asleep. he fell asleep، نام شوية، forget everything about that. وبكده بنكون خلصنا حصة اليوم. نتمنى يكون الفيديو مفيد جدا ليك، ومكملين إن شاء الله في الحلقات اللي جاية لحد ما نخلص القصة بتاعتنا مع بعض. وموفقين دايما إن شاء الله وبالتوفيق. ولو أنت أول مرة تتابع معانا، يا ريت ما تنساش تفعل اشتراكك في القناة توصلك كل فيديوهات المراجعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.